الفن المغربي ده احلى حاجة في المغرب. صح عليكم كذا ما صحات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم مزيانه. مرحبا بكم في فيديو جديد، vlog جديد قدام الناس. هلا شي واحد المصري. والله القفطان المغربي ده احلى حاجة في المغاربة اصلا. بس اليوم ليش شو جايين نصور؟ النهارده جايين نتكلم عن ايه؟ انا مش عارف ايه، عشان ايه والله. فعلا القفطان المغربي النهارده. إيه. انا كنت فاكر ان انا بهزر، طلع فعلا بجد. الله اكبر، الله اكبر. ليش nice. القفطان؟ لا، بالنسبة نبلشوا من هو اول واحد. يلا. القفطان من وين؟ من المغرب. خلاص. وكمان ال design بتاعه حلو وشيك، والتطريز اللي فيه معمول بشياكه وحرفيه و handmade وشغل عالي، واختيار الالوان وال color contrast. خلاص يا منيحة، نديك الجنسية المغربية. شوفوا مع من جيت نصور، مع Hello. الزين ديالنا المغربيه. شرفتينا آسيا. اليوم. والله الا ليت انا الشرف، نهار كبير، الزين الزين بلا ميكا. المهم تشوفوا الصوت ماشي. فشنو ال concept اليوم ديال اللي راني جاية عندك؟ هو انا ما يلا بديت نصور الفيديو. غادي ندير واحد الحاجة سميتها تجربه اجتماعيه، غادي نسولوا الناس شنو هو الاصل ديال هذا ال outfit ولا شنو هو الاصل ديال هذا الكسوه، وغادي نخليو الناس تحدد. منين جاك القفطان؟ منين جاك؟ من الرباط. يلا معايا، انا متواجدة في الامارات باش نسول الناس على منين جاي القفطان. Parfait، نعاودوها مرة اخرى. في الامارات، جيت نسول الناس على القفطان منين الاصل ديالو. واحدة اخرى، وشوفي في الكاميرا تنقول لك انا صافي، شوفي فيه. السلام عليكم، اليوم انا متواجدة في الامارات باش نسول الناس على القفطان منين الاصل ديالو. السلام عليكم، في نظرك هاد اللبسه اللي راني لابسه اليوم من اين؟ يلا. 1 2 3. السلام عليكم، في نظرك هاد القفطان من اي بلاد؟ بنات، سولنا شحال من وحده، سولنا جميع الجنسيات. باقا دابا داخلين المتحف في دبي وغنسولو. شوفوا كتمشى بالقفطان، فخر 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 فخر. سولوا جميع الجنسيات على القفطان من اي بلاد، منين جاك؟ الى هو منين جاك داك القفطان، منين جاك؟ جينا المتحف، سولوا الناس. واخا راني حشمانه، كلشي كيشوف فيا، كلشي فرحان، كلشي ما ديما ندير في سبيل الوطن، كما ديما ندير في سبيل الوطن. سبيل الوطن. واحد المنظر زوين وخايب في نفس الوقت. لا بالعكس، انا بالنسبة لي زوين. فجاو جيراننا، الراجل بقى يضحك فرح، بالعكس زوينين. وحده يعني دارت معايا استجواب وقالت لي منين. اختي على القفطان المغربي جالس في متحف المستقبل، ما يمكنش حسنا قفطان مغربي. صح. اللي قالوا شنو وكده عرفتها المغرب. شكرا. فين طلعنا؟ في واحد سيدي دروج مع الكعب، ما يمكنش. طلعنا هنا فوق المتحف المستقبل في نفس البلاصه. فعندي تصوير نصور. Thank you. Alright, let's go. Okay. في الصح. Okay, start. يلا. يلا كملنا دابا، خاتمتها مسك بالجلابه المغربية كما كتشوفوا، اكيد من عندي. فالصراحه فات كلشي زوين، كلشي كما نقولوا كما ينبغي. فسمعنا اراء الناس، اش كيقولوا، اش كي يعني كلشي دار على القفطان. منين اسيا؟ كل واحد شنو قال، خليهم يتفرجوا الفيديو وغادي يعرفوا الناس واش قالت. او فالفيديو ان شاء الله غتلقاو في الحساب ديال الامارات تحب المغرب، Emirates loves Morocco. فبالنسبه لهذا الحساب خصكم ضروري شنو يدخلوا يشوفوا، ياك؟ يديروا follow ويتفرجوا في les vidéos، حيت كنزلوا بزاف ديال les vidéos على المغرب. على المغرب، بارطاجيو. وشنو كتحطوا يعني في هذا الحساب؟ يعني ال concept ديالو شنو؟ كنحطوا اي حاجة لها علاقة بالمغرب، مثلا الثروات ديال الثقافات. المغرب، الثقافات ديال المغرب، الناس ديال المغرب، مثلا الطاجين، الكسكسو، القفطان. كاين بزاف ديال الحوايج اللي خاصنا نهضروا على التاريخ ديالهم باش الناس يعرفوا منين جاو وشنو هو الاصل ديالهم. فبرافو على اسيا. يعني اسيا من داك الناس اللي كيمثلوا المغرب. دخلوا الحساب، انا نخلي لكم هنا حساب هنايا ونخلي لكم حتى في صندوق الوصف نتاع الامارات تحب المغرب، ودخلوا تفرجوا في فيديو ان شاء الله. امتى غيتحط اسيا؟ قولوا لها البنات في التعاليق، لانني قولها امتى، قولها في اقرب وقت تحطوا، الله يخليكم. انا حط لكم هنا حسابها تاع الانستغرام، دخلوا عندها ال privé قولوا لها حط لنا الفيديو. صافي واخا، غادي نشوف الا جاوني بزاف ديال الناس قالوا لي حطيه في اقرب وقت، غادي نحطه في اقرب وقت على حسابكم انتم. يعني ما خصهاش تفوت 24 ساعه، الا فوتها مشات فيها. فالبنات خليكم، انا غنمشي معروضه، يلا بسلامه عليكم، تنتلاقاو في نكملوها بالدجاج. يلا بس عليكم. هنا في المتحف المستقبل. يلا كملنا دابا التصوير وخرجنا بالطوموبيل، شدت الطريق وماشي عند مريم صاحبتي اخت نواره، دايرة الغدا وقالت لي اجي، فانا قلت بلا ما، لانني ما نعساش نهائيا، فقلت شي حاجة على سبيل الوطن والمغرب ما يمكنش. فانا قلت شنو ندير؟ غنبقى فايقه حتى نمشي ندير التصوير ونكمل، باش من اول حاجة ما نخليش البنت تسناني بزاف، وثاني حاجة نصور داكشي اللي خصو يتصور. المغرب، المغرب منين جاك داك القفطان؟ جاني من المغرب. فشكرا لكاع الناس اللي كانوا ورا الخفاء وخانني يا بردينا في التصوير. كنهضر بالعفويه ديالي او ما تعطينيش الاخر جملة كنهضر مزيان، une fois كتعطيني نقرا واحد الجملة ونولي نعاودها صعيبه. فمن هذا الفيديو كنقول للممثلين والمخرجين باز لكم. فالتصوير صراحة اي حاجة فيها التصوير صعيبة ماشي سهله. حنا كيبان لنا ان فيلم او شي تصوير سهل. ونمشي عند مريم نتغدى كنسمع شوية باش مناش بغيت نجلس يعني لين ما يوصل لي 10 تاع الليل 11 ونعس بكري باش يبقى لي نعاسي OK يعني مضبوط. اما من كنبقى ناعس فايقه حتى دابا فيا المود ديال النعاس، مانيش ناعسه دقيقه، ولكن الا نعست راه يخسر ليا النهار. انا فايقه الليل وما غنبقى الليل كله وانا فايقه، ما بغيتش، بغيت نبدل حياتي. يلا تنوصل عند مريم كنحماق عليك. فين كنت ساكنة 3 سنين يا ذكريات، كنجي لهنا زعما vraiment ذكريات. شوفوا راه من دبي وانا جاية هكا، trafic زحام زحام، فين ما جاي ماشية عند مريم خت نواره. ايوا اختي دايرة دجاج محمر، ايوا دجاج مغربي. ايوا اختي انا فيما كان شي زرود وكرشي مليوحه عليها. ايوا اختي خصني نمشي ندير ريجيم، اليوم بنت غليظة التربوكه، خصني نقص شوية. اش غنقول لك؟ الله يعطيك الصحة وخلاص. قلت لكم اني جاية، جيتني تنشوفوا مع التصوير، مع كتلقاي الدجاج محمر والبطاطا. معنا اخت ليلى صديقتنا واخوتنا جزائرية الله يحفظها. حنا كنا خاوه خاوه، تقول والله حتى حنا خوت، راه غير الله يهدي ما خلق وصافي. يعني راه كل بلاد وعندها ثقافتها وعندها تقاليدها زوينة. الجزائر عندها تقاليدها زوينة وثقافتهم زوينة وماكلتهم زوينة ولبسهم زوين، وحنا عاوتاني عندنا ثقافتنا زوينة. هيا كي كيجيك الدجاج وداك الشيء. وذاك النهار حنا مشينا عند ليلى جزائرية وكبرت بينا وطيبتنا ماكله جزائرية زوينة ويدا بنينا، الله يعطيها الصحة. صراحة ما كاتبانش، انا ما كنوريكم les mèches داكشي blonde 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 الزين جزائري. ومريم بلا ما نبينها ملابسي. ما لابساش حوايجها. لابسه النقاب حوايجي. واحد الفريطيط. يلا بالصحة والراحة. مريم اش كتقولي لي؟ قلت لك جاي. يا ربي كيجي والله ما الدجاج انا ما كيعجبني بزاف والله. الدجاج الصراحة واعر طيبتيه، ما ناكلش الدجاج عند اي واحد. مريم انتيا ومريم سفره سبحان الله كاع اللي كيطيب سميت مريم كيطيبوا الدجاج، حتى مريم سفره بحال هكاك واعر. الا دخلت في الطبق الصيل طول وعرض قلت لك عاد السفه اختي الله يخلف كليت، الله يخلف ويجعل البركة. صافي. والله. المهم السفه الله يعطيك الصحة، غا كل ما حتى واحد ما كتبان، كيبانو غا السفه. انا فتيحه نقدم لكم الاستاذة فتيحه مديره الثقافة والتعليم في الجزائر، عند شو اسمها مريم، مولات السفه، مربيه بيت، ثانية، لالا شو اسمها لالا ليلى. الثقافة المعاصرة. ولا تاع المعاصرة وتاع طبيبه نفسانيه، طبيبه نفسانيه جزائرية. منين في الجزائر ليلى؟ من في الجزائر الهام؟ الاخرى فتيحة. من وهران. وهران، وهران رحتي خسارة. معنا وهران، معنا تلمسان، ومعنا بن سليمان، ومعنا وجده سيدي قاسم. ايوا المهم مجموعين جميع الجنسيات. كنا خاوه، ياك ليلى؟ ياك؟ كنا خاوة. ياك؟ هاي جزائريه، كنضحكوا ونشطوا ونلعبوا ونضحكوا ونتعايروا ونضحكوا وندابزوا ونشطوا. ما عندنا زهر بجوجنا، جزائرية مع مغربية تلاقاو بصاره ومكحص. ها الاخرى خدامه على مواليها، وانا خدامه على جيتها بالضحك، جيتها على قليبها. قلت لها اختي الله يزوجك، قالت لي نتزوج، كنت نتزوج في الجزائر، نجي ندير لك القفطان، نجي نكفك حتى الجزائر. قلت لها كاني غيتقبوا لي ودنيا، والله حتى يضايفوني، والله حتى يكبروا بيا. كبروا بيك. والله حتى العلي العظيم كون نمشي الجزائر نخرج من دار ندخل دار. واه، هذاك الشيء في السوشيال ميديا. داكشي راه غير الفتنة وداكشي العقول الصغيره، اما الناس هذاك الناس اللي بعقلهم راهم عارفين القفطان منين واللبسه منين. انا كاين شي حوايج كنقول انهم جزائريين جزائريين، وكنا خوت وكنا خاوه. الله يهدي ما خلق. امين. الله يهدي ما خلق، ياك يا ليلى؟ امين. كنا خاوه وخوت، كنا في الاسلام. الله يهدي ما خلق، هادشي اللي نقولوا، وحنا ضحكنا ناشطين، في الاخر نوض نضربوا بالسفه. الناس ضرب شي حاجه. الناس كيتضاربوا على الصواريخ، حنا مضاربين على قفطان باين مغربي والكراكو جزائري والحوايج، كلشي كلشي كلشي، ياك ولا لا؟ وناس يتضاربوا على الطيارات، على الفيرمات، على الفلوس، على العاقه يضرب. لا اله الا الله. يلا حنا مضاربين مع كرشنا. ايوا البنات، واحد الكويسات هاي دارتو مريم شحال. ايوا جينا اختي كيقول لك علاش ما تضعافيش؟ واش تضعفي بهاد الخيرات مولانا؟ ها الدجاج، ها السفه، ها البغرير، ها كي بغيتي تضعفي اختي؟ دير الريش. ومريم كدير لك فين ما كانت شي حاجة فيها الشحمه وفيها كتغلط. المهم كنا مبادرة وكويسات. شوفوا شوفوا شوفوا، بسم الله. بنت عمنا جزائريه، هكا ليلى بنت عمنا هاك. كويس مشح. بصراحة الله يعطيك الصحة، الله يلفن الحريشة، الكيكة، البغرير، كلشي درتي يا مريم أنا. الله يتبارك. الكيكه جابتها اختي ليلى. الله يعطيكم الصحة، الله والله العظيم. يا البنات يلا خرج من عند مريم، حسيت راسي صافي جاني نعاس. شوف ما نعساش، هزيت هي العشا النواره. انت يا اختي نواره على جارتك، تقولي ما تطلعش في نواره. ها انتم في الموت الناس غنفوت هاد النواره نشوفها ونعطيها التقديه اللي ديالها، يعني الاغراض. ويلي ويلي طلعني 10 هايلي. ونمشي للدار. فهادشي اللي كاين البنات. كما قلت لكم نخلي لكم حساب رقمي ديال التيلي، قلت لهم رقمي تاع التليفون غديو. خلي لكم حسابي تاع الانستغرام اللي بغى يشوف غدا ان شاء الله الفيديو. فالفيديو مصور كله، ان شاء الله غدا باذن الله غيتحط. فيدخل حسابي تاع الانستغرام ويدخل حتى la page اللي قبل نحطها لكم ديال الامارات تحب المغرب، ودخلوا la page ديالي. ما عنديش انستغرام، يدخل عندي الانستغرام فشوفوا فيديو زوين، ما تضحكوش عليا، انا وليت مذيعه. يلا يلا نخليكم شي هاد نواره. شوفوا راه كنتهلا في نواره عزيزه عليا. يلا بسلام عليكم.